الخوت لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم هاد المره ما طولتش عليكم. بغيت نبارطاجي معكم هاد الانفو حيت هي مهمه بزاف. المهم بغيت نقول لكم بالنسبه للناس الجداد مرحبا بكم. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه باش وتفعلوا الجرس باش اي انفورماسيون حطيتها توصل لكم وتوصلكم دغيا. بالنسبه للناس القدام راه الدار داركم. قناتكم مرحبا بكم حتى نتوما. نتمنى تكونوا شفتوا الفيديو الاخر اللي يعني هذاك لو لين اللي حطيت في الفيديو السابق وتكونوا ديجا درتوا التسجيل وكل شيء. المهم هادو بالنسبه لكيبيك. هاد الرابط اللي جبت لكم اليوم غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. المهم تسجلوا غابيدمون، وجدوا السيفي ديالكم المسائل ديالكم وتسجلوا غابيدمون. المهم هادو سو لي جورني كيبيك غادي يكونوا ان شاء الله باذن الله في كازابلانكا لو 28 و لو 29 مارس. المهم مي غادي نعطيكم الرابط، تعطيكم هاد لاباج غادي تدخلوا الفوق. قبل ما ندخلوا الفوق المهم غادي نشوفوا بان ها لي سيكتور اللي زعما فريمون عندهم لو بوزوان بزاف. المهم كاين لايروسباسيال، كاين l'électromécanique, كاين la fabrication mécanique, métallurgie, santé, soudure, les technologies de l'information et des communications, le transport, usinage. Voilà. المهم هنايا غنطلعوا الفوق كنكليكيو على كازابلانكا بالنسبه للناس ديال كازا ديال المغرب. ابري كاين بيان سور d'autres pays. المهم لي جورني كيبيك كازابلانكا 28 et 29 mars. خاصكم تعرفوا بان لا بيريود دانسكريبسيون راه جوسكو 16 فيفري. مهم من الاحسن اون فوا تشوف هاد لا فيديو دير لانسكريبسيون رابيدمون عافاك. فوالا. مهم كتكليكي هنايا انسكريفيفو سي بون. ابري شنو عندنا هنايا؟ عندنا كدير عاوتاني كيما لا فيديو اللي فاتت لو كود سي ان بي ديالك خاصك تكون عارفو. الا ما عارفوش كتدخل جوجل كدير لي كود سي ان بي باش يعطيك لا باج اوفيسيال ديال كندا باش تشوف لا فونكسيون ديالك. يعني كدير هكايا دي كود يعني لي فونكسيون ديالك باش كتلقى الكود سي ان بي ديالك. كتدخل لداك لو كود وكتشوف واش هادوك لي طاش اللي على حساب هذاك الخدمه واش هي ديالك وداك الساعات كتختار. المهم هنايا كتجي كتقلب على لو كود سي ان بي ديالك. المهم نشوفوا وازار شنو غيعطينا. باغ اكزومبل شيميست، نديرو شيميست. مي ابري سا ديبون ديال لو كود سي ان بي ديالك. هنا غدير على حساب لا فونكسيون ديالك، شنو العمل ديالك الحالي اولا اللي عندك فيه ليكسبيريونس الكبيره ولا الاخرى. فوالا. ابري غادي تختار لو سيكس ان هوم ولا اون فام، لو نون برينون ديالك. انا ما نعمرش دابا ديجا عمرت. l'adresse email عاوتاني كتعاود تريكونفيرمي l'adresse email. ادير ان مود باس حيت ابري ليدونتيفيون ديالك هو غيكون l'adresse email و لو مود باس اللي عاد غادي تختار وعاد تعاود تريكونفيرميه. après le pays de résidence. المهم الا كنتي كازا bien sûr c'est le Maroc. après le code postal et le téléphone. غادي تختار واش بغيتي لو 28 ou bien le 29 mars لا جورني اللي مهمه ليك. après غادي تختار لا ترانش داج ديالك، غادي تختار شنو هو لاج ديالك، واش entre 25 et 30 ولا 35 et 44، 18 24 même 45 54 ولا plus de 55 ans حيت ça dépend هما شوفوا لي بروفيل اللي خاصين. وكتقول لهم كيفاش عرفتي هاد لي جورني كيبيك، واش من انامي ولا من هادوك لي كونفيرونس سور ايميغراسيون ولا لي باج فيسبوك. المهم كاين بزاف غادي تختار شنو كيفاش سمعتي عليها. ابري غادي دير واش اسكو سي لا بروميير فوا، اسكو سي فوالا اسكو لا بروميير فوا ما عرفتش ميزت كو مي بون. اسكو لا بروميير فوا que vous inscrivez aux journées Québec. غادي دير وي او نو سا ديبون ديال نتايا واش ديجا فايت شاركتي ولا لا. شنو غادي
après l'activité de recrutement المهم واش تقبل بان يجوك après في l'adresse email ديالك واش يجوك d'autres activités de recrutement غادير وي ولا نو المهم على حسب انت شنو بغيتي après pour vous transmettre de l'information sur l'immigration au Québec. Bien sûr غادي دير وي على حساب داكشي اللي مهم ليك باش après الا كانت شي سيسيون الا كان شي événement de recrutement ولا شي حاجه كيجيك directement في l'adresse email ديالك. Vous serez informé donc de préférence dire oui. Voilà après قبل ما تبدا bien sûr خص يكون عندك votre CV ياك غادي après هنايا نيت في هاد لي باج سويفونت راه vous allez pouvoir créer votre CV يعني après غيطلبوا منك لي تاش اللي كدير ليكسبيريونس قرايتك غادي تدخلها و دو بريفيرونس الا عندك ديجا ان CV واجد منين غادي تسالي داك لي انفورماسيون تعمرهم après غادي تيليشارجي داك لو CV ديالك فوالا وغادي دير sauvegarder après une fois غادير sauvegarder غيعطيوك داك لا باج اللي غادي تدخل فيها كما قلنا ليكسبيريونس ديالك قرايتك والاكسبيريونس ديالك ولي لونغ اللي كتهضر بهم و après télécharger السيفي ديالك و sauvegarder المهم غادي يكون عندك اكسي من موراها اون فوا غتسجل غيوليو يبانوا لك لي زوفر دومبلوا ديك الساعات الا هادوك لي زوفر دومبلوا فيهم لو كود سي ان بي ديالك بوستولي ليهم سينو اون فوا انت كتسوفغاردي لو سي في ديالك راه كيكون عند يعني لي زومبلويور كيكون عندهم اكسي لي سي في وهما يقدروا يتواصلوا معاك ديريكتومون في لادريس ايميل ديالك المهم خوتي الفيديو ديالنا سالا لحد دابا مهم ما تنساوش كما قلت لكم تفعلوا الجرس ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش اون فوا نلقى شي انفورماسيون غبارطاجيها معاكم باش ديروا لانسكريبسيون غابيدمون مهم كنتمنى التوفيق للجميع ومرحبا بالتساؤلات ديالكم مهم لقيت دي كيستيون غنجاوب عليهم غابيدمون ان شاء الله والله يوفق الجميع بسلامه اخوتي